في ناس كتيرة بتقلق لأن هي قعدت بره أمريكا فترة كبيرة ومعها جرين كارد، والمفروض إن الواحد بيبقى معاه جرين كارد ما يقعدش بره أمريكا أكتر من 6 شهور. في رسالة جات لنا من أحد المتابعين الأعزاء، سيدة مصرية قعدت في مصر 3 سنين ما دخلتش أمريكا، بس هي عندها ظروف صحية قهرية وكانت جايبة تقارير بالموضوع. هي حتى وهي داخلة أمريكا دخلوها طبعا أوضة، لأن ده طبيعي لما يكون حد متأخر في الإقامة بتاعته بيحطوه في أوضة مختلفة عشان يسألوه ويشوفوا الموضوع عبارة عن إيه. فهي اتوترت بشكل كبير وجالها بانيك أتاك كده وتعبت، وجابوا لها الدكتور وطلبوا رقم ابنها واتصلوا بابنها وهدوها وطلعوها لغاية ابنها غير مشاكل. طبعا هي معها تقارير طبية، هم شافوها وشافوا الوضع وشافوا إن كان في حالة صحية حرجة، يعني في حاجة كانت تستدعي إن هي تبقى موجودة في الخارج. الموضوع ده مهم عشان الناس تبقى عارفة الوضع عامل ازاي، وطبعا ده بيرجع لتقدير ضابط الجوازات في الاول والاخر وشخص داخل. لو انت قاعد بره بدون سبب قهري وحتى بسبب قهري بس الاثباتات ما اقنعتش ضابط الجوازات، ممكن يحولك لمحكمة، وفي المحكمة تجيب محامي وتقدر تشوف الموضوع معاهم وانت وحظك معاهم، يا اما يعدوا الموضوع يا اما يلغوا الجرين كارد بتاعك. تحياتي للجميع، لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.